السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا جدا، والله بجد وحشتوني. بس غصب عني يعني الفترة دي. يا رب ابقى معاكم كده دايما واشوفكم دايما ونتكلم ونعمل وصفات كتير مع بعض ان شاء الله بإذن الله. اكيد احنا شايفين بجد أكلة سمك سريعة وتحفة، طعمها كان حلو قوي. أنا ما بحبش الأسماك دي بسهولة بصراحة، بس جوزي في الوقت ده كان جايب حبة أسماك هو اصطادهم من بحر اسكندرية. هي شراغيش وقار زي ما احنا شايفين وغزيلة ونوع من أنواع المرجان، بس هو مش مرجان على فكرة، لأن أنا المرجان العادي بيبقى لحمه مختلف، ده فصوص ما شاء الله من جوه ولحمه زي التونة بالظبط، يعني في لحم كده بيمضغ في البق. بس بجد السمك ده اول مره يعني بجد حلو قوي قوي قوي. تعالوا نشوف احنا عملناه ازاي. انا شويته بطريقه بسيطه جدا، نضفت بطنه بحيث ان انا اكله، يعني ما يبقاش فيه جواه حاجه وانا باكله. وانا بنضفه انا شفت من جواه الوان جميله قوي، يعني مش زي السمك اللي احنا بنجيبه عادي وبيبقى من جواه الاكل. بصوا نضيف، تحسوا ان هو نضيف اصلا من جوه، اللي هو فيه بطاريخ وما شاء الله اللهم بارك. كان خطير ومش فيه حاجات كتير من جوه يعني، او شكلها مش حلو. بصوا تحفه تحفه بجد من جوه، حاجته كلها نظيفه، ما فيهاش اي حاجه وحشه او حاجه. بصوا ابيض ازاي، كله نضيف. وفي كمان البطاريخ دي كتير، يعني في كذا حاجة، بس أنا بصراحة كنت برميه. ودي نساية بجد، كان كذا تشكيلة كده حلوة. هو اصطادها، هو بيحب يروح يصطاد فاصطادها. دي كانت الشوكة بتاعتها، القشرة سوري بتاعتها من بره، والشوكة جامدة جدا جدا جدا، لدرجة ان انا بعد ما شويتها كمان يعني اتشالت كلها زي جلد كده بشوك او بقشرة كبيرة غليظة يعني. بجد كان حلو قوي. دي الوقار بيتهيأ لي، مش عارفه، بصوا جواها بطاريخ برضو وكده. انا رميت ده كله بصراحه، يعني اللي لحقته من البطاريخ عشان انا وانا بنضف، فانا شديت كله مره واحده. جبت رده عاديه خالص من عند العطار، حطيت عليها تتبيله كده اللي هي بهارات يعني، دقه وكمون وكزبره مطحونه، وبتبقى سن شطه صغننه قوي. ماشي. انا بحط فيها السمك كده عادي خالص. أسرع سمك أصلًا تاكلوه في أيًا كان نوع السمك إيه، هو السمك المشوي. وعندي صاج كده عملته للشوي بس، فحطيته وباشوي عليه زي ما إحنا شايفين كده. بتشوي وتاخد الضهر يشوي، أروح قلبيها على وشها التاني. بصوا ما شاء الله اللهم بارك، هو أصلًا خطير بصراحة يعني. أنا ما باحبش عادةً في السمك، كان بقى لي فترة كبيرة مش باحب السمك، يعني ده عشان هو كان بيجيبوا ساعات يعني أصغر من ده شوية، بس ده ما شاء الله اللهم بارك، يعني زي ما إحنا شايفين حجمه، و كان طعمه خطير بصراحة. أول مرة عجبني من فترة كبيرة. ومن جوّه اللحم بتاعه هو اللي عجبني، مش ناعم، مش متفّل. أنا هنا باحط عليه التتبيلة بعد ما شويته. أنا باشويه بالرد عادي خالص، وبعد كده باحط عليه فلفل بدقة، بتوم، بأنواع فلفل، كذا نوع فلفل كده، مع التومة والخل والليمون، ونرشها عليه كده بشوية خل ومَيّة، بس كده. وطبعًا يكون متّبل ملح كويس وملح مضبوط. بُصّوا دي المفروض الوقّار. بُصّوا أنا فتحتها، بُصّوا من جوّه لحمها، وكان ما شاء الله اللحم كله كان معسل، يعني لحم السمك كله اصلا كان معسل. والميزه ان انا كنت بشيل الشوك كده مره واحده، فخلاص بيتشال الباقي، ما فيهوش شوك، اللي هو السفه اللي بيبقى صغنن من جوه. ودي اللي هي انا مش عارفه اسمها ايه بصراحه، دي اللي هي فيها غليظه، اللي هي الحمراء، اللي فيها بصوا جلدها غليظ ازاي، اللي هو بيتشال بالقشره مره واحده كده، حته يعني واحده وجامده. ودي اللي هي شراغيش بيتهيأ لي، أيوه هي دي. بس أنا ما لحمها مش ناعم أوي ومش ماسك أوي، فأنا ما حبيتهاش بصراحة، بس كان طعمها حلو يعني. بس أنا حبيت الأكتر اللي هي الحاجات التانية دي، اللي هي اللي شُفناها، بجد حلوة أوي. لو عجبتكم ما تنسونيش